أين يقع البحر الذي لا يوجد فيه ماء؟ البحر الذي لا يوجد فيه ماء، طيب ما فيش بينه ماء، كيف عايز يوقع بحر؟ في بحر ما فيش بين ماء، أين يقع؟ هذا ما تقع ولا الشوقع. لا في. ما في. لا في. وين؟ أنا بنسألك. ما في. والله سمعت هذا، سمعت البحر الميت، سمعت بالبحر الأحمر، سمعت بالبحر الأبيض، سمعت بالبحر العربي، ما سمعناش البحر اللي ما بشيناش منه.